أحدث دراستها أن المطبخ المصري يعد ضمن العوامل الجاذبة للسائحين. وتتناول الدراسة موضوع الأكل أو المطبخ باعتباره الآن واحدا من أهم الاتجاهات الحديثة للسفر في العصر الحديث، مشيرة إلى أنه أصبح هناك على مستوى العالم بالفعل ما يمكن تسميته بسياحة المأكولات. أما بالنسبة لمصر فقد أفردت الدراسة صفحتين كاملتين عن سياحة المأكولات المصرية، وتناول اهتمام الفنادق والمطاعم المصرية بما يحتاجه السائح من مأكولات مصرية مميزة. وأشارت الدراسة أيضا إلى أن مصر بها الوجبات والأكلات العالمية الشهيرة المتوافرة من خلال الفنادق والمطاعم ذات الأسماء المعروفة، إلى جانب الوجبات المحلية الأصلية التي تشتهر بها مصر ويحبها السائحون. وتطرقت الدراسة إلى انتشار جميع أنواع المطاعم العالمية التي تقدم المأكولات التي تناسب سائحين من مختلف الجنسيات، مثل المطاعم الأمريكية والإيطالية والغربية واليابانية والصينية والمطبخ الشرقي بصفة عامة. كما ركزت الدراسة أيضا على أهمية سياحة المأكولات المصرية في جذب السائحين العرب، وبخاصة من منطقة الخليج، نظرا لأن السائحين القادمين من تلك المنطقة يتسمون بارتفاع نمط إنفاقهم الاستهلاكي بصفة عامة، واهتمامهم بسياحة المأكولات بصفة خاصة. وذكرت الدراسة أن هذا النوع من السائحين يتعامل مع المأكولات وزيارة المطاعم والفنادق على أنه ضرورة ووسيلة للترفيه والمتعة أيضا. ونوهت الدراسة إلى أن السائح الخليجي يقبل على المأكولات في مصر بشكل خاص في شهر رمضان المبارك، ولهذا فإن معظم شركات السياحة ومنظمي الرحلات السياحية للعرب والأجانب على حد سواء تحرص على إضافة فقرة ضمن الرحلات السياحية للوفود المختلفة تشمل زيارة منطقة خان الخليل والحسين التي تشتهر بامتلائها بالمطاعم والمقاهي التي تقدم المأكولات والمشروبات المصرية المميزة. هيكون معانا للحديث عن هذا الموضوع الشيف خالد أبو سريع كبير الطهاة في أحد الفنادق العالمية ومقدم برنامج من كل بلد أكلة بقناة العائلة التلفزيون المصري. صباح الخير. صباح الخير. صباح الخير شيف. يعني طبعا احنا قبل التقديم قبل ما حضرتك تدخل احنا قلنا ان المطعم المصري يعني المطبخ المصري من المطابخ المهمة على مستوى الدول العربية أولا، وربما يكون ليه يعني مرغوب شويه عند بعض الاوروبيين، مش هنقدر نقول كل الاوروبيين. ففي البدايه انا قلت ان المطبخ المصري شامل برضو ثقافات كتيره من المطابخ المختلفه، ايه رايك في ده؟ احنا المطبخ المصري عندنا لا يقل مستوى عن اي مطبخ على مستوى العالم، ولكن الثقافه بتاعته لازم تنتشر اكتر واكتر واكتر، لان في بعض الدول او بعض الشعوب ما تعرفش اي معلومات عن المطبخ المصري. انا كان ليا تجربه قبل كده، كنت الشركه بتاعتي بعتتني عملت مهرجان الشرق الاوسط في كوالالمبور في ماليزيا. اكتشفت حاجه وذهلت بصراحه ان انا هناك الناس شرق اسيا ما عندهاش اي فكره عن الاكل المصري او منطقه الشرق الاوسط عامه. فيعني قدرنا من ثقافه الاكل بتاعنا وتطويره والطعم الجميل بتاعنا قدرنا نجذب الناس وعملنا مهرجان ناجح جدا. وكمان كنت انا هنا في لقاء قبل كده في صباح الخير يا مصر بعد المهرجان دوت، قدرنا نوصل للشعوب دي الاكل بتاعنا، الطعم الجميل بتاعنا، الشكل بتاعه، ازاي يقدر ينوع في اكلاته. كمان الاكل ثقافه، وهم يمكن ثقافتهم وطعم اكلهم وطبيعه اكلهم مختلفه تماما. هم اكلهم مختلف تماما عنا خالص يعني، ولكن احنا ازاي نعمل ثقافه للاكل بتاعنا من الطعم الجميل، الشكل ازاي نقدمه، ازاي نطور فيه برضه يعني. الفته او اي اكله مصريه ممكن نطور فيها برضه، ما تفضلش هي يعني الاكل المصري مين يعني اكتر الشعوب اقبال عليه؟ يعني مين دايما يعني بيستطعموا؟ هل الاجانب لما بيجوا مصر هنا في المطاعم المختلفه بيشد انتباههم المطعم المصري، يعني بيكون في فندق معين، ولا برضه بيبقوا مقلقين؟ ساعات ممكن يقول لك الاكل تقيل او مطبوخ مثلا حراق شويه، فده مش متلائم مع طبيعه الاكل بتاعه. هو احنا من خلال عملنا بنشتغل مع كل الجنسيات. لما بنعمل مثلا بوفيه بننوع فيه، ولازم بنحط فيه حسب جنسيه الزباين اللي جايه لنا، بنحط فيه اكلات مصريه وبرضو اكلات منها، فبنشوف هم ازاي متقبلين، وبنراعي برضو ما يبقاش التيست حار قوي بالنسبه للاوروبيين والحاجات دي كلها. ولكن بالنسبه للجماعه الجست او الزبون العربي دوت بيحب الاكل المصري جدا
يعني هو حتى بيحب السبايسي كمان، فبننوع فيه. يعني الاكلات المشهوره جدا بالنسبه للعرب، يعني دايما لما ينزلوا الفته دي اساسيه، الباميه بيحبوها جدا، الملوخيه، الحاجات المشهوره جدا في مصر. بيحبوا المشويات بالطعم المصري الجميل. الجماعه الاوروبيين شوربه العدس دي بيموتوا فيها، يعني اللي يدوقها مره لازم يجي ويدوقها مره واثنين وثلاثه يعني. اتنقلت لهم بتهيألي بشكل من الاشكال، وبقت بتبقى معموله على يعني مش عايز اقول لحضرتك في بعض الزباين، انا افتكرت دلوقتي كانت كل يوم تشرب شوربه عدس، بعد كده طلبت مني الريسيبي، قالت لي انا هعملها بقى الوصفه بتاعتي، اعملها هناك لاهلي وحبايبي، اقول لهم دي شوربه مصريه جميله وشوربه صحيه وفيها طعم جميل كمان. فكرة التطوير أو تطوير الأكل، يعني في العادة الوصفات بتتطور مع مرور الزمن، لكن إزاي نقدر نطور الوصفات المصرية من غير برضو ما نغير طباعها وتظل تحمل الطابع المصري، ما يبقاش التطوير يخليها يعني زي ما نقول تخرج عن طعمها الأساسي وتبقى بتدي طعم مختلف. بعض الناس بيبقى شكواهم من الأكل المصري إنه بيبقى يا إما دسم جدا يا إما الصلصة فيه كتيرة، بيبقى تقيل قوي على المعدة. هو ده بقى التطور اللي أنا بتكلم عليه. يعني انا اضرب مثال، فته باللحمه الضاني، دي اكله مصريه اصيله ومعروفه، ازاي اطور فيها واسيب نفس التيست بتاعها، الطعم بتاعها موجود فيها. لما اجي اعملها بطماطم فريش، بعيد عن الصلصات ومعايا، اعملها بطماطم فريش، ولما احط الطشه بتاعتها بالبلدي كده بالثوم والخل، يبقى الثوم مش ظاهر قوي فيها، ولكن امتى احط ما اخليش الثوم يتقلق مني او يصفر اكتر من اللازم ويبقى ناعم مش باين، وطعم الخل لازم يبقى موجود فيه. ازاي اطور فيها في التقديم بتاعها، بدل ما اعملها كلها كده في قلب بعضها ودي فته والهوبر كده فوق، لا اطورها. يعني انا مثلا في احدى الحلقات بتاعتي وانا بقدم في التلفزيون المصري، عملت فته مصريه، عملتها نظام طوابق. طوابق، يعني عملت العيش لوحده، الرز الابيض لوحده، الصلصه لوحدها، اللحمه لوحدها، وبعد كده حطيت الرز الاول، وبعد كده العيش بعد ما اتقلب بالثوم والخل، تمام. وبعد كده الرز، وبعد كده العيش، يعني بقى نظام طوابق. وفي قالب كده، ورفعت القالب بقت عامله زي التورته، واللحمه حمرتها لوحدها. طبعا في ناس بتخاف من الدسم، دخلتها الفرن بعد ما اتسلقت مع شويه ملح وفلفل كده، والفرن هو اللي لونها. فكده شلنا موضوع الدسم، والطشه بتاعت الثوم عملناها بالطماطم الفريش، وعشان ما تعملش حرقان في صدرنا حطينا معلقه سكر صغيره فيها، والثوم كان ناعم قوي، واتطفى بالخل الجميل الطعم المصري مع ورقه لورا، وحطينا شويه الصوص كده على جنب، وقدمت جنب منها كده شويه سلطه زبادي، بتدي طعم جميل جدا، بتدي طعم وتطري بعد كده. انا طورت من اكلتي وهي زي ما هي، وطعمها جميل زي ما هي. كمان ممكن اضيف لها حاجات، ممكن اضيف لها مكسرات تزيد فيها طعم، لوز، سنيبر، الحاجات دي كلها بتزيد من طعم، وطورت اكلتي المصريه برضه. طب بالنسبه بعض يعني المطبوخات زي مثلا الباميه، الملوخيه، وعلى فكره يمكن ناس كتير ما تعرفش ان الملوخيه مصر اهدت اليابان يعني مجموعه من الزراعات كانت الملوخيه على راسها، وبقت من اشهر الاكلات، وهم طلعوا، عايز اقول لك ان هم طلعوا منها دواء دلوقتي، يعني بيعملوها ب 40 طريقه وطلعوا منها دواء. يعني انا بتكلم بقى على المأكولات العاديه اللي هي باميه، البطاطس، الحاجات اللي هي البلد اللي الناس في البيوت العاديه مشهوره عالميا كمان، ودي معروفه مصريه اصيل. الملوخيه دي كانت عملت مع جروبات ياباني، كانوا بيستخدموها هنا كشوربه. فاحنا قلنا لهم بتقدم مع فراخ، فقالوا طب بس خلينا الفراخ صبرت، هم بيحبوا المسلوق والحاجات تبقى كلها بدون دسم وكده، فخلينا لهم الفراخ منزوعه الجلد ومنزوعه الدسم على جنب، مش موجوده جوه الملوخيه، بره الملوخيه. بداوا يستطعموها، بقت اساسي عندهم الملوخيه دي شوربه مش وجبه اساسيه. بعد كده قلنا لهم لا، احنا عندنا بنقدمها مع الرز بالشعريه، بتبقى جميله، تبقى حلوه. كمان الرز بالشعريه انا مش لازم اطبخه مع بعض، اطور فيه برضه ازاي. برضه انا قدمته قبل كده بشكل جميل، عملت الرز الابيض لوحده وعملت الشعريه لوحدها، وجيت لما جيت قدمته كشكل تورته برضه كده، والشعريه باينه من فوق كده. طيب ايه الاكلات المصريه اللي ممكن نقول انها منسيه حتى ما بقتش تتعمل في البيوت وعايزين زي ما بنقول نحييها ونقدمها كعنصر جذب سياحي، حاجه للاجانب برضه تبهرهم بطعمها وبشكلها وتخليهم يفكروا يجوا مصر تاني عشان ياكلوا الاكل ده؟ الاكلات